أسهل طريقة لعمل البسلة بالجزر مع اللحمة لكل البنات المبتدئين بطريقة سهلة ولذيذة جدا جدا. أنا حطيت الطماطم مع البصل وضربتهم في الخلاط مع بعض مرة واحدة. بعد كده هحطهم في الحلة اللي أنا هعمل فيها البسلة، وأكون مجهزة حلة بالمقاس المناسب لكمية الخضار اللي أنا هعمله. هحط البسلة على الطماطم والبصل اللي أنا عصرتهم، وأقطع الجزر مربعات صغيرة جدا، مش صغيرة قوي يعني متوسطة على حسب الرغبة. طبعا في ناس بيحبوا الجزر تخين شوية، وفي ناس بتحبه رفيع شوية، زي ما تحبوا. بعد ما بقطع الجزر كله، بجيب الحلة اللي فيها البسلة والطماطم اللي انا عصرتهم مع البصل، واحط الجزر على البسلة والطماطم والبصل كله كده فوق بعضيه مرة واحدة. بجيب بعد كده اللحمة اللي انا هحطها. طبعا مش بحط اللحمة قطعة كبيرة في البسلة، بحطها قطع صغيرة، مربعات صغيرة جدا، بحيث كل معلقة بتاكليها او بتاكلوها بالخضار يطلع فيها قطعة لحمة، فبتخلي طعم الخضار لذيذ جدا جدا. حطينا السمنة تقدح شوية، وحطينا معاها اللحمة. بعد ما السمنة سخنت كويس، هشوح اللحمة كويس قوي. طبعا اللحمة دي عرق فليتو بتستوي بسرعة جدا، عشان كده ما بتحتاجش ان انا اسيبها تستوي كتير. يا دوب بشوحها 10 دقايق كده، وبقلبها على الخضار اللي انا جهزته، البسلة بالجزر بالطماطم بالبصل. هحط الملح والفلفل. طبعا الخضار مش بيتحط له توابل كتير. واحط معاهم معلقة صلصة، واقلبهم كويس قوي مع بعض، واغطي الحلة واسيبهم 10 دقايق ربع ساعة. هلاقي الطماطم حجمها زاد وعليت كده على الوش وابتدت تغلي، لحد ما البسلة والجزر يتسبكوا مع الطماطم والبصل باللحمة طبعا، وتاخد نكهات اللحمة طبعا البسلة. شايفين ابتدت المية تطلع ازاي على الوش عصير الطماطم، واسيبه لحد ما يتسبك خالص. بصوا لون الطماطم بقى جميل ازاي، كده اتسبكت وبقى شكلها لذيذ جدا جدا، واللون الحمار بتاعها مناسب جدا، لا غامق ولا فاتح. بغطيها شوية كمان لحد ما المية تقل شوية بتاعت الطماطم وتتسبك كويس كده، بقت زي الفل. ابتدي احط عليها المية اللي هتستوي بيها، وغطي عليها لحد ما تستوي. هي بتاخد تلت ساعة نص ساعة بالكتير، بتاخدش وقت طويل كده. بعد ما استوت، شايفين الطعامة والجمال. الف هنا عليكم.